اليوم رح نحكي بموضوع بنحرجوا منه كتير أزواج. مرحبا، أنا دكتورة نبين شقير. الشخير أحد المشاكل الصحية التي قد تؤثر على الحياة الزوجية، خصوصا إذا ما أبدأ أحد الطرفين تفهم بأنه أمر خارج عن نطاق سيطرة شريكه. بيشكو بعض الأزواج من الشخير اللي بلازم الطرف الآخر، فبحول الصفير والصوت المزعج نومهم لكابوس لا يوصف. وقلة النوم الناتجة عن ذلك بالتأكيد بتأثر على الصحة والحالة النفسية والمزاجية للفرد. ما بدرك الشخص اللي بيشعر إنه بصدر صوت مزعج، وممكن ينكر ذلك إذا تم مواجهته. وقد لا يعترف بأنه شخيره بنقص على الطرف الآخر نومه، وبأثر على مزاجه ونشاطه في اليوم التالي. وهذا بيزيد من الخلاف بين الأزواج، فممكن يلجأ البعض منهم للنوم في غرف منفصلة، ويحدث بذلك شرخ في العلاقة الزوجية قد تصل إلى الانفصال والطلاق أحيانا. في كتير أمور بتلعب دور في موضوع الشخير، منها وجود مشكلة في الأنف والحلق، التدخين، السمنة، وضعية النوم، وحتى تناول وجبة دسمة قبل النوم لها تأثير. بيعتقدوا الناس بأنه الشخير دليل على نوم هادئ ومريح، لكن في الحقيقة اللي بيعاني من الشخير ما بينام نوم جيد، وغالبا بيعاني من التعب والإرهاق والنعاس أثناء النهار، لما يرافق الشخير من اضطرابات في التنفس ونوم متقطع. وهذا بدوره ممكن يؤدي لعدة مشاكل صحية إذا ما أخذ بمحمل الجد. في النهاية بحب أأكد أنه الشخير مشكلة قابلة للعلاج في حالة الخضوع للفحص الطبي السليم. انتوا زوجين الشخير معكر سطو حياتكم، خلينا نساعدكم. احجزوا موعد للاستشارة المجانية اليوم.